وجوه مش كيما قبل كيما توا، تلقى وجوههم كئيبة، وجوه وحدة تخمم، وحدة تحكي وحدها، عباد مساكن بالحق مساكن. لا والله مساكن والله، surtout اللي كاري، اللي كاري مسكين والله مسكين، الفلوس اللي يجملهم يمشيو في الكراء ويجي يقعد هكا. معناها نص الشهرية تمشي في الكراء والباقي في الكراء، والشهرية شنو عاد؟ الزين الله يرحمه كانت على الأقل فما هاي زيادة زيادة، تو ولا فما زيادة لا حتى شيء، ما رينا شيء، لا زيادة ولا حتى شيء. الزيادة كان في الأسعار ياسر برجولية ياسر. الحشيش الكلافز والمعدنوس يوصل بدينار 900 ب800، عليه حرام. والبطاطا ب 2500 والطماطم ب 2500 وسيل بصل ب 2500، قديش مسكين المواطن منه والله. الجيب فرغ، الجيب مشي. يعني هي المعيشة اليومية غالية، خلينا نحكوا على المناسبات. غالية surtout في رمضان، هو شهر رحمة مش شهر نقمة في بعضنا. معناتها ريت حتى الحاجة تكون ب 600 يقول لك ب 800، ياسر والله. أنا بصراحة ياسر. أيامات عهد الزين الله يرحمه مش هكا، عهد الزين مش هكايا، حتى الخضر وكل شيء أهون بصراحة أهون، شيخنا بالبنان وشيخنا بكل شيء. تو العائلة مازالت تخلط تحل حلو ولا تشري حلو بكميات؟ يا بنتي الناس يعلم بها ربي، obligé عندها صغير باش تشري له مسكين، يبدا الصباط قد هكايا ب 54 دينار ب 44، عليه حرام، حتى من الحرام حرام، مش باهي. معناتها لبسة جين يكون نوع période العيد يولي نوع ب 40 ب 30، خلي عاد ما كلك ساوي من 100 وانت طالعة تلقى قليل 80 75، اما ديما بال100. يعني اللي عنده زوز صغار والله مساكن بصراحة بكل صدق، اللي عنده صغير ولا اثنين مسكين، و surtout كاري. وريت الشهر هذا الفضيلة تو période عيد، الماء والضوء مع بعضهم، الدنيا كلها مع بعضها، الماء والضوء ما فماش، ما خلوناش نتنفسوا التنفيسة ليه. وقديه باش يقعد الرقابة تعس، قالك اللي يسرق يغلب اللي حاحي بالحق. أما مساكن ولا هو شهر رحمة شهر نقمة، مش نقمة شهر نقمة أنا نرى فيه. حتى الخبز اللطف يا ربي، الخبز تقول لك complet ب 2000 فرنك ب 1600، ما نشريش أنا بصراحة. توا مازالت فرحة العيد، احنا تو même pas مع 9 ايام تفصلنا على العيد. بل كانت الدنيا رخيصة، ريت كانت الشهرية قليلة والدنيا رخيصة، كانت الدنيا رخيصة، العباد تعطي ما يعطيو ما يعملوا كان الزواولة راهو تنحاها من، وأما جيعان يبقى ديما جيعان وشبعان يبقى ديما شبعان، واللي يعطي عمره ما يوري وعمره ما يقول هاني عطيت هاني عملت. والله النعمة توا يلوحوا فيها البرا وما تعطيهاش لجارها. والله نعمة، أنا راه أنا كي نهبط تلقى مقرونة مصبوبة جارية ما نعرفش شنية كسكسي عليها، هذيك مش نعمة، على الأقل أعطيها الحيوان ما تلوحش في الطريق. يعني شوية من الغلاء وشوية من العباد. ياسر ياسر الدنيا غالية، ونحن الفقر والفرعنة شو صفاقسية على الحوت الله وحد عليهم 5 وخميس عليهم، خلي ينتين هو ما ينتنوش باش ينتينوا هما، خلي ينتين الحوت ويرجعوا يشريوا. نحن الحاجة الغالية يقدسوا عليها، نحن زادة ماناش واعيين، ماناش بالكدا. حاجة غالية خليها ما نشريهاش، نتعدى في الطويل. هما ليه يشري؟ كان في الزقوق وكان في العياد، كان عس انت لحلو لحلو تلقى الدنيا بالبعبوس على حلو. والله كانوا قبل يعملوا في الدار الغريبة، يتلموا الجيران، ليلة غريبة ليلة مقروض، لا هو تعدى معناتها. توا ليه ما عادش، ما عاد حتى شيء باهي، ما عاد يحلى شيء، راهو القوت نحى مع ناس قبل. وبصراحة الله يرحمه الزين، أيامات الزين خير. هو باهي رئيسنا، ما عندي ما نقول فيه، باهي وحنين، ودخل لقاها معناتها خامجة، ما لقاهاش مسكين. قد ايه انت دارك كي تبدا معمولة بشوية بشوية حتى تخملها، هو ما جاش لقى الدنيا كما ينبغي، نهبوها الخوانجية، ينهبهم ربي ان شاء الله. كلش عليه يقول له نهار اخر ما تلقى تبدا وجهك ووجه الخالق، لا يبدا معاك لا زايد لا عم.